بزاف ديال الدراري كيسقسوني على بيكر كروس واش فيها شي مشاكل شي سلبيات. واحد المشكل الاخوان اليوم اللي غنشاركو معكم، وهذا المشكل صراحة هي حاجة بسيطة ولكن المشكل ديالها كبير. كتشوف واحد السينة ملي كتجي تشوف كتبان لك شي حاجة بسيطة ولكن واحد المشكل كما كتشوفوا الاخوان الحمد لله الشتا كطيح دابا. المشكل هو هذا الاخوان، ما عندهاش garde-boue هنايا، garde-boue ما عندهاش، لانك الا مشيتي في الطريق مفزقه ولا فيها الغيس الماء كامل كيطلع مع الموطور، كيطلع لك حتى مع الحوايج كامل تفزق. دابا هي الشتا كطيح خصني ضروري ندخل ولا نشوف، ولا كنتي غير الطريق مفزقه، الطريق مفزقه فيها الماء، الطريق مفزقه فيها الماء، الماء كامل كيطلع ليك لا قدر الله دوزتي في شي واد مطرطاق ولا شي حاجة، الماء كامل كيطلع ليلك. هذا مشكل صراحة ما عرفتش الاخوان كيفاش كيفكروا هاد الشينوا هادو. موطور ماشي 100% off-road زعما باش انه يكون ما عندوش garde-boue باش يلصق الغايص ولا شي حاجة فيها. اغلبية ديال الاستعمال كيكون داخل المدينة ولا ال piste، ولكن الا جيتي مع شي بلاصة فيها الماء ولا فيها الحص، الحص كيبدا يطلع لك الحوايج. هانتوما الخوت شوفوا الحجر كيفاش كيطير، الحجر كيطلع من الورق. هانتوما الخوت بعد ما ضرب piste كيفاش رجع الغيس طلع حتى الفوق ال coussin. اما الرويضه السلسلة والماكينه هي الاهم. الماكينة شبعات غيس كاملة، ال fourche القدام، réservoir، ال garde-boue القدام الفوقاني، كلشي مونتيسورات الماكينة. المهم كيشبع غيس. علاش؟ حيت ما عندوش شي garde-boue القدام، كان عنده غير شي garde-boue، وكان عنده غير شي garde-boue كان يرد على الغيس الشاك ما كلشي. المهم هذا هو المشكل اللي كاين في بيكر كروس، مشكل بسيط وصافي يمكن له يتلقى له شي حل. وهنا كنوصلوا لنهاية الفيديو وتحياتي.